يعني انا بالنسبه لي الخبر ده من اكتر الاخبار الكوميديه في حياتي، يعني بجد شفت الخبر ده فضلت اضحك عليه، ان الاهلي استبعد وسام ابو علي من معسكر تونس. قد ايه النادي الاهلي ده نادي صارم، وسام ابو علي اصلا بيغيب علشان مش عايز يروح المعسكر، فيقوم الاهلي يعمل ايه؟ فيقوم الاهلي يستبعد وسام ابو علي. فهو فعلا عاجبه، ما هو يا ابني اللي ما جالكش من الاول، يعني هو اصلا اللي مش عايز يروح المعسكر، فانت منعته عن الحاجه اللي هو عايزها. لا حلوه، لا حلوه وجديده، وده يبين لك قد ايه ان النادي الاهلي نادي صارم ومفيش لعيب يقدر يلوي دراعه. بالنسبه لي يعني ده خبر عجيب، يعني انا فضلت اضحك على الخبر نص اليوم بتاع امبارح كله. غريب ان جمهور الاهلي دلوقتي هو اللي بيطالب بتجميد وسام ابو علي انه ما يشاركش في الماتشات اللي جايه كلها، مع ان ده نفس الجمهور اللي اتريق على الزمالك لما زيزو حب يلوي دراع النادي والزمالك جمد زيزو. طلعوا قالوا ايه الشغل دوت وايه اللي انتوا بتعملوه دوت، اللعيب مش عايزكم ما تسيبوه يمشي، هو انتوا هتقعدوه في النادي غصب يعني؟ كانوا بيستقلوا من حوار تجميد زيزو، يعني انت هتستفيد ايه لما تجمد اللعيب؟ دلوقتي التجميد بقى حلو، دلوقتي ان انت تجمد لعيب بقت حاجه كويسه. رايح يا جدعان يطمنوني على ساعه واحده وترد علينا. قال لك النادي الاهلي ما بيستناش لعيب، النادي الاهلي ما فيش لعيب يشوف نفسه عليه. طب وسام دلوقتي بيعمل ايه وانت بتجمده وبتستبعده ليه؟ علشان عايز يقعد معاك وهو مش عايز يقعد معاك. فمنين بقى ساعه واحده وترد علينا؟ انا مش شايف كده خالص. ولا إيه يا جدعان؟ ولا انا شايف حاجه انتوا مش شايفينها ولا ايه؟ ما احنا شايفين، احنا بنعرف نشوف برضه، يعني حد يطمني عشان انا خلاص يعني بشوف حاجه والواقع حاجه. طب الكلام اللي انتوا بتقولوه ده كجماهير او كنادي بناء على ايه؟ ما انت عمال تجري ورا لعيب اهو، اللعيب مش هيمشي ببلاش، طالما هو مش عايزك بيعه، اعرضه للبيع وبيعه. لكن انت متمسك باللعيب واللعيب مش متمسك بيك، يبقى ما تجيش تقول لي من الاول ان انا غيرك. لا انت هو زيك زي اللعيب، لما بيجي له عرض اعلى بيسيبك ويمشي.